هلو جايز واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من 961 تك. الفيديو تبع اليوم حيكون عن الواتساب اب. حعلمكم كم تريك فيكم تستعملون حيساعدوكم كتير. اول تريك هي كيف فينا نخفف الداتا يوزج بالواتساب كولز. هذا الشيء اكيد حيساعد كتير، خاصة بس نوصل بنص الشهر ونكون حنخلص البلان المشتركين فيها. بسيطة، الحل موجود. فوتوا على السيتنجز Data and Storage Usage واعملوا Enable لللو داتا يوزج. هيك بخفف شوي الساوند كواليتي والداتا يوزج بيقل منيح. ننتقل لتاني تريك، هي كيف فينا نعمل custom notifications. هيك مش كل ما دق تليفوننا مضطرين نروح نشوف مين حكينا. فوتوا على الشات اللي بدكن اياه، اعملوا view للكونتاكت، custom notifications، اعملوا لها enable، وهيك صار فيكم تتحكموا بالرينجتون والتون، vibration، اذا بدكن يعمل pop up window، او اكتر شيء اللي انا بحبه هو الكستمايزيشن لل LED color. ثالث تريك هي شيء انا شخصيا كتير بستعمله. اول شيء بدنا نفتح جروب لحالنا نكون فيه، او فينا نعمل سيف لاسمنا ورقمنا بالكونتاكتس، اثنيناتهم بيزبطوا، بس انا بفضل انه نعمل الجروب ونصير نبعت كل شيء تكست ولينكس عليه. هيك بس نفتح واتساب ويب على اللابتوب او الايباد فينا دغري نعملهم كوبي ذن بيست ونكمل شغلنا. رابع تريك هي كيف فينا نعمل جيفس او جيفس حسب ما انتم بدكم تلفظوها. كتير هينه، منفوت على حيالله تشات، بنفتح الكاميرا وبنصور فيديو تكون مدته اقل من 6 ثواني، بس نخلص نكتب على الجيف بدل الايكون تبع الفيديو وبنبعته. خامس تريك هي كيف فينا نقرا مسج من دون ما الشخص اللي بعتها يعرف. هون في كتير طرق. اول وحده هي انه فينا نحط الفون بالايربلين مود ونفوت نقرا، او فينا نشيل البلو تكست اللي ببينه، بس هون حتى انتو لما تشيلوها ما بقى فيكم تعرفوا اذا حدا قرالكم المسجز تبعولكم. هيدي فيكم تعملوها بس تفوتوا على السيتنجز، تفوتوا برايفسي، ريد ريسيتس، او فيكم تحطوا الواتساب ويدجت بالهوم سكرين اذا معكم اندرويد. اخر شيء فيكم تعملوا داونلود لاب مثل واتساب بلس. سادس تريك ما حتستعملوها كتير، بس صدقوني حيجي وقتها، وهي انه تبعتوا مسج او تدقوا لحدا انتم عم تستعملوا الجوجل اسيستنت او سيري. كل اللي عليكم تعملوه هو انه تعيطوا لهالاسيستنت وتقولوا له كول، تعطوا الاسم اون واتساب، او سندوا واتساب كمان لنفس الاسم وبتقولوا جمله بدكم اياها بعدين بالانجلش. سابع تريك هي كيف فينا نغير الفونت بالشات. كل اللي علينا نعمله هو انه نحط 3 أبوستروف قبل وبعد الجملة. تامن تريك هي كيف فينا نغير الستايل تبع الفونت. اذا بدنا بولد بنحط نجمة قبل وبعد الجملة اللي بدنا اياها، اما اذا بدنا ايتاليك نستعمل اندرسكور، واذا بدنا سترايك ثرو اللي هي شخطة بنص الكلمة نستعمل التلدا اللي هو السيمبل المموج، وفينا نستعملهم كلهم مع بعض. تاسع تريك هي انه تزيدوا شورت كاتس للفيفورت كونتاكتس تبعكم على الهوم سكرين. هيك اذا بدكم تحكون دغري كبسه وحده بتوصلوا لهم. لتعملوها فوتوا على الشات اللي بدكم اياه، كبسوا على 3 نقط اللي على اليمين more add shortcut. واخر تريك لهالفيديو هي كيف تقدروا تستعملوا تشات بابل مثل تبع الفيسبوك ماسنجر على تليفونات الاندرويد، بس خلوا ببالكم انه هي بس للتكست مسجز، فما فيكم تبعتوا او تسمعوا فويس منها. هون لازم تنزلوا ابليكيشن اسمها دايركت شات، تعملوا لها سيت اب وبيمشي الحال. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهالفيديو، واذا حبيتوه ما تنسوا تعملوا لايك، واذا بدكم دايما تشوفوا هيك فيديوز كبسوا على السبسكرايب بوتن، واذا بدكم تشوفوا الفيديوز اللي انا منزلهم قبل ححطهم بالكاردز، واعملوا لنا فولو على الانستغرام تويتر وفيسبوك، دايما هونيك بنزل كل شيء جديد بعالم التك. انا بشوفكم بالنكست فيديو.